اهلا وسهلا فيكم شباب ويعطيكم العافية. جوزيف الحمد لله على سلامتك، ايدك تمام؟ تمام تمام. فرجيني مدها هيك شوي، شوية احمرار، 40 كيلو عند امه مش عندك، تمام؟ جوال مبسوطة. شباب راهنوا عليكم الصبايا، الي دوري وجاك، كان الرهان كثير قليل، فكرمال هيك ما ربحتوا اول 1000 علامة وكانوا من نصيب جوزيف وجوال. برافو عليكم. بس برجع باكد لكم انه بهيدا البرنامج وبكل لعبه فيها تنقلب المعادلة، بما انه اللعبة الثانية رح بتكون على 2000 علامة. الي شي مرة نطرتك كرمال الكعب؟ اكيد جينيفر؟ اكيد. الكعب ما زابط حياتي او انكسر كعبي بالسهرة. ما هيك. تمام. على طول. دوري. مش بس الكعب. بتاخذ معها على طول كعبين يمكن بالسهرة. لا بس على طول متاخر كرمال البنطلون مش ظابط، شيء مش ظابط، مش بس كعب يعني. صبايا بحق لهم. اكيد. لازم يكونوا حلوين على طول. صح. جاك. عكايزه. عكايزه، شو عكايزه؟ انت انا عكايزه. بعد برافو عليك 100% بعد السهرة على طول حياتي دخيلك هديني، رقصت كثير منيح، لا صار وقت خلص انه فرجي علاتي عندك قدام العالم، لازم تكوني على طول مرتبة. الحمد لله بتاخذ معها زحف. الحمد لله. هنية، انتم couple هني على فكرة، بس حملتك 40 كيلو. هيدي كلها كانت كمان مقدمة للعبة الثانية، لأنه رح بيكون فيها كعب ورح بيكون فيها إزاز. حدا منكم عرف عن شو عم بحكي؟ لا. طيب كرمال هيك مهمتي اني افسر لك عن اللعبة الثانية الي، بما انه بداية الرهانات رح بتكون من عندك. نعم. جاهزين؟ جاهزين. okay. بدكم تراهنوا ب3 دقائق هي وحبيبة قلبكم لابسة كعب، كم كباية مي فيها تنقل على راسها من طاولة لطاولة. طبعا إذا فكركم نحن ما بنخاف عليهم بتكونوا غلطانين، كرمال هيك رح نستعين بدفتر أو بكتاب جامد رح بتحطه على راسها هي ولابسة الكعب، رح بتحط الكباية من فوق، ممنوع تلمسها بإيدها وتوصلها إلى بر الأمان اللي بيقعد عندها 5 أمتار. الوقت هو 3 دقائق. إلي أنت بحاجة لهال2000 نقطة، بلش الجد والسيارة من هونيك بتضوي. عم بتضوي. 20؟ 3 دقائق 20 كباية. دوري. بذكركم ممنوع تحط ايدها على الكتاب او الدفتر اللي رح بيكون موجود وموضوع على راسها. مضطر اقول اكثر من 20؟ فيك من ال5، من 2، من 3، بس ما فيك تقول 20. دوري. 7. 3 دقائق بس 7 كبايات. مش مشكل، بعدنا بأول جولة رهانات. جاك. 15. إلينا 15 كباية على راسك يا إلينا، بدك توصليهم إلى بر الأمان. 13. جوزيف. 13. 13. دوري أنت صاحب أدنى رهان لحد هلأ، والجولة الأخيرة رح بتكون حاسمة، لأنه هون رح يتثبتوا الرهانات، وبدي منكم ترفعوا سقف المنافسة، لأنه إلي راهن على 20 كباية ب3 دقائق ورهانك منطقي. إلي الجولة الثانية تبدأ من عندك، بتزيد عن 20؟ رأيي صراحة، اللي أنا إجمالا ما بتحفظ أبدا إني أعطيه للمشتركين أبدا، بس قووا قلبكم، في سيارة وفي 2000 علامة. 20. بضلك على 20. دوري 7. 12 مش أكثر. 12 مش أكثر، هو خايف عليها يمكن. جاك، رهانك لازم يكون منطقي، بدك تاخذ بعين الاعتبار المنافسين اللي حدك ورهاناتهم. جوزيف، ما بيعني انك عندك 1000 علامة يعني انك حضلك بالصدارة، بما انه كل لعبة رح بيكونوا العلامات متصاعدين. 16. جوزيف بتزيد بس 3 كبايات. برجع بذكركم 3 دقايق. عيدوا حساباتكم، هالمرة مش رح أعطيكم 5 ثواني لأنه الشباب بيترددوا إجمالاً بهيدا البرنامج على الأقل. 17. دغري أكيد. زقفوا له فعلا جاك. أنا بحب المشترك اللي بيثبت كلامي، مش معقول. 17 جوزيف، بعدك على 16. اللي بتقدر تعمل 16 مش رح يعصوا عليها ال 17 وال 20. معكم 10 ثواني شباب. 10. حلو هيك. دوري، الرهانات ثبتت وانت صاحب ادنى رهان، راهنت على 12 كبايه ب3 دقائق يوصلوا على بر الامان على راسها لاليز. صح. هل يا ترى رح بتكون قد المسؤولية وقد الرهان؟ رح نكتشف سوا. اليز ودوري تفضلوا لعندي. جوري راهنت على 12 كباية مي بدهم يوصلوا صاغ سليمين إلى بر الأمان. صح. طاولة بتبعد 5 أمتار عن مكان انطلاق إليز. إليز، هذا الكتاب بده يكون على راسك، تمام؟ المفاجأة إنه الكبايات فيهم مي. منك لدوري. إليز عم تحضري حالك، معك 3 دقايق بدك تقدري توصلي 12 كباية، وأنا رح أقول لكم 3 2 1 stop counter. معك 3 دقايق، تفضلي يلا. علي راسك عالي، علي راسك، علي راسك، زحيها زحيها عن النص. okay علي راسك، يلا يلا مثل ما هي، علي راسك، علي راسك، على هذا، على هذا، علي راسك. slowly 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 slowly. برافو برافو، خلي عالي، خلي عالي، خلي عالي. okay شيليها، يلا برافو برافو برافو، يلا يلا يلا. برافو برافو اليز، بكل هداوة اعصاب. لورا لورا شوي، على النص اكثر. okay علي راسك عالي. طبعا علي علي راسك، علي راسك، علي راسك. عن جديد عن جديد عن جديد، يلا. ما لحقت الا ما تنسى. خلي راسك، خلي راسك هيك، خليها على النص بعد هيك هيك. okay علي راسك من قدام. يلا okay لما تشيلي ايدك فيك تمشي. اوعى علي راسك، ما تطلعي بالارض، علي راسك. okay خليك هيك، على هذا على هذا على هذا على هذا على هذا، خلي راسك عليه، خلي راسك. okay okay برافو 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 اليز. ذكركم هيدي اللعبة على 2000 علامة. يلا اسرع، بعد معك دقيقتين. علي راسك، بعد معك دقيقتين بس. يلا اسرع، علي راسك من قدام. okay يلا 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 يلا، اعلى اعلى، علي راسك من قدام. okay اسرع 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 اسرع، ما تخافي، يلا. okay يلا يلا يلا. okay خلي راسك عالي، علي راسك. okay اسرع اسرع اسرع، برافو برافو برافو. 4 لا لورا لورا، على النص اكثر. okay يلا علي راسك، علي علي علي. okay مثل ما شايفين علي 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 شوي، ما فيها تمسك الكتاب. okay okay مسافة 5 امتار. برافو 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 برافو، برافو. على قد يعني هيدي زمطت فيها. خلي راسك عالي. okay اعلى. okay يلا let's go let's go، يلا اعلى اعلى اعلى، حمسونا حمسونا، اعلى اعلى اعلى. okay بعد معك 50 ثانية، يلا كمان اقل. اعلى اعلى راسك، يلا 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 let's go let's go، يلا يلا ما في وقت، يلا اسرع، علي راسك علي راسك، اسرع، علي راسك علي راسك علي راسك. اليز بدي اطلب منك ما بقى تحطي ايدك على الكبايه لما بتوصلي حد الطاولة، يلا علي راسك، علي راسك من قدام. 20 ثانية تتوصلي تتوصلي. okay يلا يلا اسرع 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 اسرع، يلا مثل ما هي مثل ما هي، يلا يلا اسرع. 10 ما في وقت، 9 8 7 6 5 4 3. تفضلوا لعندي، تفضلوا لعندي. 9 من اصل 12 ما كانوا كافيين لحتى تربحوا ل 2000 علامة. بدي اطلب منكم ترجعوا الى اماكنكم. وجوزيف وجوال فراهن على 16 كبايه ب3 دقائق. هل يا ترى رح يكونوا قد الرهان؟ بدي اطلب منكم تفضلوا لعندي. جوزيف وجوال راهن على 16 كبايه ب3 دقائق يوصلوا الى بر الامان. هذا الكتاب بدي منك المفتاح. تفضل تفضلي الى مكانك. وفي 2000 علامة بالدق، بصير معكم 3000 علامة بما انه انتم ربحتوا اللعبة الاولى. 3 2 1 stop counter. ذكرك ممنوع ايدك تكون على الكتاب ولا على الكبايه. عمهلك عمهلك عمهلك، خلي بس مثل ما انت. بعد شوي بعد شوي، عم شوي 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 شوي، يلا مثل الحال. okay بدنا منك شوية سرعة، عندك 16 كباية عم تاخذ تقريبا كل مشوار عم ياخذ معك تقريبا 30 ثانية. هديك الميل، هديك الميل، ايه okay. عندك 16 كباية، هيدا الرهان يلي راهنه جوزيف. ما عليك. شوي شوي، لا لا. يلا. مش مشكل، مش مشكل. ثبت الكتاب لهديك الميل شوي، كباية لهالميل. okay يلا. والله هي راهنت عليك مزبوط، راهنت عليك مزبوط، انت شو عملت؟ كباية. عم بترد اعتبارك بعد ال 40 كيلو يعني ما فهمت عليك. تركيز. هي وصلت. شقف. هاي ما وصلت اصلا، ما طلعت. شو كملت؟ كملي خيري خيري واحد ثاني. بعد معك 50 ثانية، الله. بعد معك 50 ثانية. هيدي الفاتحة. شوي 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 شوي. وين بعد شوي شوي؟ يعني اقل من الفكرة ابدا. خلص 16 ولا الله. خلص. الله. خلص خلص بكفي. كفي كفي، معك 10 ثواني بعد. خلص زيادة. تنسحبي؟ خلص خلص وقفي، سلام. حتى ما كفت على الوقت. المفتاح بعده معكم، بعده معكم المفتاح، بس انتم رهانكم ما كان على رهان، بما انه في غيركم راهن اكثر. جاك راهن على الينا انه تقدر تنقل 17 كبايه. تفضلوا جاك والينا لعندي وانتم الى اماكنكم، تفضلوا. جاك والينا، يلا. الينا عندك 17 كبايه توصليهم الى بر الامان. الرهان ابدا مش سهل. زعلتي انه على الرهان؟ لا بنجرب يعني، it's a game. It's a game، بس فيها سيارة بالاخر. يعني 2000 نقطة لهلا ما حدا بيعرف لمين. والسيارة رح ينحسم امرها بنهاية هيدي الحلقة. تفضلي الى مكانك. بنعد مع الجمهور. ولينا مبين من عيونها عم بتجرب تاخذها من هلا بروح رياضية. 3 2 1 stop. يلا بقى. يلا. يلا. Good. طبعا من هون هون بتشوف كثير منيح بتسمع. نيخة نيخة نيخة. It's okay, it's okay. Okay. بعد في عندها 15. Yeah. حلوين. تركز. بعد في وقت. مصرة. لقامة لقامة خدتها؟ اسمعي الله، okay؟ بعد معك دقيقتين على القد، تفضلي إلينا. يعني كل دقيقة كبيتين. It's okay. Yeah, yeah, okay. Okay, yeah. برافو برافو. Okay. يلا إلينا. برافو برافو. حلو على طول الواحد يكون عنده اصرار وعنده روح، انه لو ما قدر يحقق يمكن الرهان اللي انت وضعته تحت الامر الواقع. حسسني بالذنب بقى. ما حسيت بشيء، كسرت. ما قدرت، ما كفيت جملتي لما شفتها عم توقع. هذه مليس كمد مصيف، طب هاي وقت هذه بعد في وقت اقل من دقيقة تقريبا. يا هذه هاي ما تسوي فشخات كبار. 30 ثانية على القد. 7 8. بدك تسرعي شوي وممكن مليز قش مطيط مطيط مليز مليز مليز. برافو. قد ايه بعد في؟ يلا كفي كفي كفي، نحن ما بنودرك. okay 10 ثواني تقريبا. 9 8 7. برافو إلينا. للأسف ما قدرتي تكوني قد الرهان. اللعبة ما انتهت، بعد في عنا لعبتين. بدي اطلب منكم ترجعوا الى اماكنكم، وبدي اطلب تحديدا من الي وجينيفر، بما انه راهن على 20 كبايه ب3 دقائق، يتفضلوا لعندي. جينيفر بدي اطلب منك تتفضلي الى مكانك، مكان الانطلاق. 20 كباية ازاز فيهم مي. جينيفر ايه روقي روقي روقي. الي تعال حد شوي، متأهب دايما. كنت عم بتقلي الشباب خربوك، بس انت اللي خربتهم، انت اللي اهليت كل الرهانات. برجع بقول لك عندي ثقة انا برجع بقول لك هيدي اللعبة بتثبت للمرة الألف انه مش اعلى رهان هو الرابح. لو راهنتوا على كباية وحدة كانوا هلا 2000 نقطة معكم، والمفتاح كان صار معكم. راهنت على 20، ما فيني اقول لك شيء، معك 3 دقائق مع جينيفر يلي استعدت وجاهزة لتنطلق. 3 2 1 جو. راسك. ايه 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 امشي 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 عادي، ما تفكري، امشي عادي عادي عادي، ما في شيء ما في شيء ما في شيء، بس زعل زعل زعل. great. ايه خلص وصلتي فيها، يلا بلش. قربي قربي. ايه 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 ما تخافي ما تخافي ما تفكري. على شو انت خايف؟ ايه ايه يلا. ايه هيدي اعتبرتيها انت مضبوطة، ماسكة الكتاب معي؟ يلا يلا ماسكة الكتاب الي؟ هي خلص خلصت. يلا ايه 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 خليك لورا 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 لورا، ما بقى تهز. ايه القطية. يلا تعال حد يلا تعال، ما تساعدها. ايه ايه ما انت هي عم تسمعك، انت فكرك انه هي بدها تشوفك وهي رافعة راسها لفوق. okay okay على النص، ايوه راسك لفوق لفوق. يلا ايه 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 كملي عادي كملي عادي، ايوه كملي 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 بعد شوي. يلا بعد بدنا كبايتين بصيروا 20. يلا يلا بعد كبايتين بصيروا 20. يلا كبايتين بصيروا. قرب قرب، لا لا لورا، رجعيها لورا شوي. لا لا it's okay. ايه ايه يلا نشيليها. 4 يلا كده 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 انت راجعه. يلا ايه ايوه يلا ايه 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 يلا شيليها. يلا غيره حنجيبهم اساسا. يلا اولك اذا بتكفي هيك. يلا يلا قرب، يلا شيليها، قربي عجلي اسرع اسرع. ايه لورا، رجعيها لورا. okay ما تخافي ما تخافي. ايه يلا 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 ايوه ايوه جلسة. ايه اتركيها، غيرها غيرها. يلا يلا okay شيليها. يلا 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 في معك وقت، خذ وقتك. يلا قد في وقت؟ نص ساعة. خليكي جلسة خليكي جلسة. ايه ايه يلا شيلي، قد في وقت بعد؟ نص ساعة. يلا نص ساعة. يلا ايه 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 يلا good. 11. يلا بدك 4 بعد. يلا اسرع اسرع. يلا اسرع. ايه يلا صاروا 12. يلا هي لو بصح لها تمسكهم من نص المسرح ماشي الحال. ايه ايه خلص قربي ما تخافي. ايه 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 يلا برافو. معك 30 ثانية. شجعوها شجعوها. ايه هلا شوف كم وحده حالغي لك منهم. ايه يلا اتركيها غيرها. برجع. حطيها. يلا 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 بلشت بالغشي. يلا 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 مترين ونص. okay يلا كمان. 5 4 3 2 1. 2 3 4 5 6. يعني الخمس متورة عندك ابدا ما احترمتيهم. بل ما في بلش بونص؟ من هون. انا طويلة. بدك تعطيني بونص، ملا عليكي فشخاتك. انتوا جايبينهم يعني بينكسروا. اذا نقطة الانطلاق من هونيك بلشتها من نص المسرح، ما بعرف وين نقطة النهاية كانت ممكن تكون. وايدك فوق على الكباية، لكن هيك تتسلي يعني. في البعض هيك فكروا انه نحن يمكن حنغض النظر، لا نحن عادلين مع الكل، كله هيدا تسجل وشافوه المشاهدين. هيدي اللعبة للاسف ما حدا ربحها، 2000 نقطة راحوا بالهواء. اما اللعبة الثالثة فرح تكون على 3000 نقطة. اذا حابين تكونوا على موعد مع الحماس والتحدي، انطروا وشوفوا الصبايا شو رح يعملوا مع الشباب بعد break. بيسالوا مرتين.